البنت لدارهم. غنجيو سير سيما. اولا باقا صغيرة، وثانيا بنت جارتنا، وكنعرفك راشد ما عندك عباسات. حشومه عليك، حشومه. انت كدوي على الحشومه باز. ما خليتني ما هدرت على قبلك، ولكن حتى البنت لا راشد ما نقدرش. اش قلتي؟ عاودي ما سمعتش. يلا قولي. ما تقدريش؟ انت كتقولي لي ما نقدرش، صافي فاق عليك الضمير ولا نسيتي؟ نسيتي شكون اللي كيصرف عليك انت وديك العورة ديال امك؟ ها؟ اش كتقولي لها مسكينه؟ باللي العزيبه ديال بنتها خدامه خدمة شريفه فين؟ في اكادير، c'est ça؟ ها؟ اش كتخدمي؟ كتقابلي الدراري، كتنعسيهم وتفيقيهم وتبدلي لهم الخروق.